السلام عليكم. بالنسبة لهذا الفيديو، ان شاء الله غنشرح للناس اللي بغاو يدفعوا ال passeport ويعمروا formulaire بوحدهم، يعني لا ما يحتاج يمشي لشي واحد يعمر راسو ويدفع ال passeport ديالو. اول حاجة كتدخل لجوجل، عندك ال PC، دخل لجوجل، كتب passeport، غادي تطلع لك ال page الاولى. دخل passeport d'accueil، دخل double clic عاوتاني passeport d'accueil، طلع لك عاوتاني واحد ال page اخرى. من بعد كطلع لك هاد la page هنايا، كدير ouvrir votre demande. هنايا كنمشيو كنديرو demander timbre. اول حاجة ندومونديو ال timbre هنايا باش نخلصو 500 درهم ديال ال timbre، باش عاد ديك الساعة نعاود نرجعو لهاد la page باش نديرو la demande ديال ال passeport. هنا اول حاجة كنديرو هاد afficher votre timbre، كتعطيني هاد كنشوازيو هنايا شحال. باش كطلع لك واحد 500 درهم لتحت، صافي. وكتزيد لتحت كتكمل المعلومات، كدير رقم التليفون، كتعاود تفاليدي التليفون هنايا. وهنايا عاوتاني كيعطيك واش تخلص ب la carte guichet او لا. الا بغيتي تخلص مثلا في Cash Plus ولا شي حاجة، كيعطيوك واحد الكود تمشي تخلص تمايا. المهم انا غادي نخلص بال carte guichet، انا شوازي الاولى. وهنا كندير الايميل، ايميل كديرو في الاول وكتعاود تكونفيرمي لتحت. هنا كدير هاد الكاباتش هنايا ديال اللعيبة هنايا وكدير valider. من بعد هنايا كيجيك الكود للتليفون باش تكونفيرمي هنايا. هنايا كان جاني الكود من DGI، صافي. وكندير الكود ديالي هنايا وكندير التاكيد valider.